واحد السيرو البنات، واحد السيرو البنات، ما نعاودش ليكم. اللي فيه الكحبه، اللي عنده الوليدات صغار ولا كبار، اللي فيه الكحبه عرفتوا البنات، الا شربتوه ولا تبعتوه اللي عندكم في صدركم كيتلاح، اللي عندكم مع هاد البرد ومع هاد الجو، اللي عندكم البنات في صدركم كيتلاح. شوفوا السيرو، سيرو طبيعي. هانتوما ها هو، هانتوما وصفة مخيرة البنات، وصفة مخيرة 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 مخيرة. ها هانتوما ها سيرو طبيعي. خليكم البنات مع الوصفة. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى نلقاكم بخير وعلى خير واحسن الاحوال يا ربي. ومرحبا بكم، مرحبا والف مرحبا، مرحبا بالناس الجداد وبالناس القدام والبنات والولاد وخوتي وخواتاتي وصحاباتي وحبايبي كلهم. عندنا البنات الوصفه ديالنا اليوم كما شفتوا في العنوان. عندنا البنات اللفت، غنقول لفت كنت غنقول البرد. لا الثلج. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. السلام عليكم البنات، خوتي اخواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى نلقاكم بخير وعلى خير. نتوما كتشاهدوا في هذا الفيديو، خليكم مع ماما غتوريكم وصفه ديال هاد النزلات ديال البرد بلفته وحده تخوي لكم الصدر ديالكم كاملين ديال البرد ديال سنين. خير لكم من هذاك السيرو ديال الفرماسيان. كاين واحد بعض السيروات كيهبطوا المناعه ديال الانسان. غنخلي لكم ماما غتوريكم هذه الوصفه طبيعيه. هانتوما البنات ما تديوش على اللفته، عندي راه شاطت من نهار الجمعه خليتها. بغيتي المهم طيحي نتوما بقيمه اللفته وهي قيمتها قداش على البرد لا هو زعما درت عليهم بحال هكايا. لا عادي. نتوما ديروا شي لفيته تكون زوينه بحالكم وتكون بيضه والله يزين ايامكم وايامنا وايام وليداتنا. المهم البنات عندكم هاد اللفت، عندكم هذا بحال عرفتي بداو الخوت البنات. مني درتها ولات عزيز عليا بزاف هاد اللفته. كتجيني والله البنات شي لك كنديرها حاجه. لولادي من صغرهم، من صغرهم كنديرها لهم. عرفتي فما كنمرضو كديرها لينا ماما. مابقيناش كنبغيو نحتاجو الدواء ديال الفرماسيان، الحمد لله شويه هكا شويه حيت هكا. الطبيعي اخير من طبيعي. الكيميائي. كان بحال هكا النزلات ديال البرد. اما لا كانت شي حاجه صعيبه الله يحفظنا ويحفظكم ننصحكم بالطبيب. الا كانت شي حاجه صعيبه ننصحكم بالطبيب وبالتحاليل ما غاديش نقولوا لا حنا ما حيت حتى نمشيوش. العلم حتى هو راه عنده فوائد كثيره آه لا تعد ولا تحصى. هذاك الشيء. المهم حنا كنقولوا بسم الله توكلنا على الله. هي وصافي، وربي كيجيب الشفاء من عنده. عارفين البنات الناس البسطاء باش كيكبروا وليداتهم راه كيكبروهم بالبساطه، بالبساطه على قد بالتوكل على جيبهم. الله. التوكلوا واللي داروها الناس البساط ربي كيجيب لهم الشفاء. الشفاء. ربي كيعاون. كتشوفي بعض الناس ما عندهمش، غير كتقول لها مثلا ماما ضرني راسي ولا شي حاجه، كتبدا على بسم الله وتقرا على القران، كتبدا تتشافى. كتبدا تتشافى. كتذكري الله هو الاول. والنيه النية ابلغ من العمل. نقول لكم واحد الكلمه البنات وحق الله لا جات غير في بالي دابا. كان انا خويا كان خدام في البحر، داك الصيد البحري. وعارفين داك الوقيته ديال البرد، الصيد البحري، وعارفين الوقيته ديال البرد وسط البحر كيبركوا في وسط البحر 6 شهور 5 شهور. تحيه لكاع الناس الصياده الصياده والبحاره، تحيه ليهم كاملين. الله يعاونهم والله يكون لهم عوين والله يديهم سالمين ويجيبهم غالمين يا ربي. كما قلت لكم البنات جا عندي واحد الخطره، ملي جا عندي عرفتو حالته بالكحبه كيكحب. اش قالت لي الوالده ديالي؟ قالت لي شوف انا غادي نديك عند ناديه وراه هي تعرف اش غدير ليك. جابته عندي في الليل. والله البنات ما عنديش شي حاجه، زعما غنقول لكم باش نكذب عليكم ولا نتفخم عليكم ما كاينش شي حاجه في الدار اللي غادي نديرها ليه في هذيك الوقيت، هذيك التزيره اللي تزير هو. ما عندي غير واحد القريعه ديال الزعتر، درت ليه واحد كويس ديال الزعتر، طيبت الماء حتى طيبته، درت ليه معلقه ديال الزعتر فيه وشربته. قلت ليه انت خويا قول بسم الله وشربوا. والله يا البنات الا داك الكاس ديال الزعتر جاب لي الشفاء. راه ماشي قلت لكم راه غير حاجه بسيطه، لا يكلف الله نفسا الا وسعها. حاجه بسيطه والواحد يدير النيه والتكل في الله راه ربي كيشافي.
هانتوما البنات الحكاكه راه ما معاونانيش البنات والبنات، وهانتوما ديروا لي ليجيم تخليوني باش نتخلص نشري حكاكه البنات، الله يسهل عليكم باش نشري حكاكه ونتهلا فيكم. هانت والله ما معاوناني فات. هانتوما البنات راه درت انا غير لفته وحده، هانتوما غندير لها معلقه ديال السكر سنيده، حيدو علينا هاد اللفته من هنا. نتوما غادي تبقاو تحركوا فيه نساجموا اللفت مع السنيده باش يطلق لينا داك السيرو ديال اللفت. بنات هانتوما هو بدا كيطلق لينا في السيرو ديالو، شفتوه هانتوما شفتوه هانتوما شفتوه ها السيرو ديالو. ولكن البنات ما غاديش ناخذوا حنا السيرو ديالو دابا، غادي نخليوه بحال هكايا، نديروه في واحد ساعه المكانه ولا ساعتين بحال هكا. ملي نحكوه نغطيوه، ملي نكون ندورو في الكوزينه ديالنا ساعه البنات نحركوه. هانتوما ساعه شفتوا محدكم نتوما كتحركوا وداك السيرو كيطلق. هانتوما شفتوا، هانتوما محدكم نتوما كتحركوا وداك السيرو ديالنا كيطلق. ها هو هانتوما شفتوه، هانتوما شفتوه. هانتوما البنات انا راه غادي نخليه معكم غير 5 دقائق ولا 10 دقائق، وانتوما الله ييسر لكم خليوه شويه تيطلق لكم، وبقاو تحركوا فيه. انا غادي نخليه هنا حدايا، غادي نغطيه بلاتي. هانتوما البنات غادي نغطيه بالسلوفان، غادي نقطعو ما والو حيت خصني كل ساعه نحرك. غادي نغطيه ملي غيطلق لينا، وقلت لكم كما قلت لكم 5 دقائق ولا 10 دقائق، وغادي نرجع معكم. هانتوما البنات هانتوما السيرو ديالنا شفتوه، هو مازال ما خليتوش بزاف. هانتوما شفتوا راه حتى اللون ديالو تبدل. نشدو ونديرو في هاد الصفايه وغادي نصفيه. المهم نتوما البنات عصروه مزيان باش انا نبقى نضيع الوقت. نتوما شفتوا، هانتوما بسم الله. سيرو طبيعي البنات وزوين والله البنات، اللي كيليق في الكحبه بزاف ويليق للوليدات الصغار، وغادي تحتفظوا به بشي قرعه بحال هذه ديال السيرو، ما يكونش شد هذا الضوء على الاشعه ديال الضوء. بسم الله. هانتوما
ديروا لها قفاله تحتفظوا به في الثلاجه صافي، وتبداو تعطيو لوليداتكم بحال كتعطيوهم السيرو العادي. تبداو تعطيوهم السيرو بحال كتعطيوهم السيرو العادي. عرفتوا البنات اش يلوحوا من صدرهم؟ اللي معشش فيه البرد واللي شبعان برد، عرفتي اش كيلوحوا من هذاك الصدر؟ راه العجب تشوفوا هذاك الشيء اللي كيتلاح من الصدر. وهذا الشيء البنات اللي شاط، هذا الشيء ما تلوحوش. هذا الشيء الله يرضي عليكم، الله ييسر لكم امركم، شدوه وحكوا ليا به اليديات، ولا حكوا به الرجيلات، ولا حكوا به كيف ما بغيتو. هانتوما البنات ديروا به كوماج. ها هانتوما شفتوا لفته وحده فيها ضربه مبيض خطير. هانتوما البنات حيت فيه غير فيه السكر وفيه اللفت. هانتوما شفتوا؟ هانتوما البنات مازال عرفتوا درت انا غير شويه، راه ما فركتش بزاف. نتوما فركوا يديكم، بانت هذيك الحموريه. نتوما فركوا يديكم مزيان. وهادشي اللي كاين البنات. والسلام عليكم، الله ييسر لكم ولينا وجميع المسلمين كاملين. وخليوا لي واحد اللايك، الله يسهل عليكم البنات، الله يجيب الشفاء الجامع. خليوا لي واحد اللي يجي متعاونوا معايا البنات، الله يسهل.